السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة من غرز الشتاء الجديدة. غرزتنا بتجمع ما بين غرزة البوب كورن وغرزة الزجزاج. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة ممكن نعمل بيها ايه؟ نقدر نعمل منها بطانية بيبي او مفرش سرير بيكونوا في منتهى الجمال، وممكن ندخلها في الملابس. تقدري تعملي منها بلوزة، كارديجان، تقدري تعملي منها شال مستطيل او كوفية او شنطة او طاقية، او تدخليها في عمل الاحذية، بتكون الجزء طبعا الاعلى من الحذاء. وممكن نعمل منها حاجات كتير جدا، اي حاجة ممكن تتخيليها نعملها في غرزتنا النهاردة. غرزة بتكون غير مفرغة، يعني غرزة من الغرز الشتوية المميزة، بتدفي وبتكون جميلة جدا. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. عدد سلاسل البداية لغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 24، وفي النهاية بعد ما بضاعف 24 أكتر من مرة لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا حباه بزود كمان 7 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل بمجموعة من الألوان، هي بتكون حلوة جدا بتداخل مجموعة من الألوان. هسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، وبدخل داخل الحلقة هلف الخيط واخرج منه. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة ببتدي اعملها ان انا اكون بقى مجموعة السلاسل اللي هي مكونة من 24، اللي هي مضاعفات رقم 24. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. ارجع تاني اكرر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. بعد ما عملنا مضاعفات رقم 24 ببتدي في النهاية خالص، يعني انا كده عملت المضاعفات مرتين، وزي ما احنا شايفين المرتين كبار قد ايه. حابة بس اجيب المتر، بس ايه ثواني معايا. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين احنا دلوقتي ما ننساش ان احنا لسه ما اخدناش السبع سلاسل اللي بتكون بعد المضاعفات كلها. يعني انا بعد ما بخلص كل المضاعفات اللي انا حابه اعملها للمقاس اللي انا حباه بزود في النهايه بس مره واحده، بزود 7 سلاسل. ليه جبت المتر؟ خطوه مهمه جدا ولازم تاخدوا بالكم منها بالنسبه لاي غرزه من غرز الزجزاج. عدد سلاسل البدايه اللي بشتغلها لغرزه الزجزاج المقاس بتاعها مش هيفضل زي ما هو. عدد سلاسل البدايه هيبتدي يقل لما ببتدي اشتغل غرزتنا. ليه الكلام ده؟ عشان غرزه الزجزاج بتكون طالعه نازله طالعه نازله بالشكل ده. لو تاخدوا بالكم ان حتى الابره كانت واقفه هنا، لما انا جيت اعمل شكل حتى الزجزاج شويه الابره اتسحبت معايا، معنى كده ان العدد او المقاس اللي انا هشتغله هيقل معايا. فحرام ان انت تبتدي تشتغلي مثلا لو بتشتغلي بطانيه مقاس متر و60 او متر و70 وتبتدي تعملي سلاسل البدايه على اساس متر و60 سنتي، وتبتدي تشتغلي بقى البطانيه بتاعتك كلها وتخلصيها، وتبصي تلاقي في النهايه ان قل معاكي 10 او 20 او 30 او اي عدد من السنتيمتر ايه للمقاس. حرام. فاحنا بنعمل بس ايه تيست بسيط، انك بتعملي المضاعفات مره او مرتين وبتبتدي تقسيها بالمتر. هنا عندي 29 سنتي، ولما هنزود كمان سبع سلاسل هنسيب منهم 5 ونشتغل على 2 من ضمن العدد هنا، يعني نقول 30 سنتي. بدايتنا كده 30 سنتي. لما هنبتدي بقى نشتغل هنشوف هيقل معانا قد ايه، وعلى اساس دوت هعرف المقاس اللي انا بعد ما هعمل عدد سلاسل البداية مثلا متر وستين هزود كمان عليهم قد ايه بقى من المضاعفات اللي هتقل معايا هنا. دلوقتي بعد عملنا المضاعفات مرتين هبتدي ارتفع. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 عفوا لسه السبعة ما اتعملتش. 7 هبتدي اشتغل. هسيب 5 سلسلة منهم، 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 هدخل وابتدي اشتغل 6 وكمان 4 فراغات بعد منها هبتدي اشتغل عليهم كل واحدة فيهم عمود ب2 لفة بس مش كامل. انا عايزة ال5 غرز اللي جايين يكونوا كلهم في حلقة واحدة من فوق كأني بعمل تناقص. طيب هنشتغلها ازاي او ازاي بشتغل غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى 1 2 ولفيت مرتين، معنى ان انا ايه اسم العمود ب2 لفة اني الف الخيط على الابرة مرتين. بقى معايا 3 حلقات. هنسيب 1 2 3 4 5 وبدخل في الحلقة رقم 6 اسحب الخيط واخرج
معايا 4 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. لو انا هكمل غرزة عمود ب2 لفة كامل للنهاية هلف الخيط واخرج من حلقتين. اما لو بشتغلها بطريقة التناقص او بطريقة غرزة الكلاستر بسيب الحلقة الاخيرة معايا على الابرة، وفي النهاية هسحبها مع كل الحلقات اللي معايا. هلف الخيط تاني واروح للغرزة اللي بعدها دي تاني واحدة، اسحب الخيط واخرج، بس هنلف مرتين عفوا، 1 2، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. تالت مرة يبقى كده 1 2 3 4 5. وفي كل عمود منهم اخر حلقة بتفضل معايا على الابرة. بعد ما اشتغلت 5 غرزة عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. اصبح معايا دلوقتي عمود ب2 لفة في البداية، وعندي 1 2 3 4 5 عمود ب2 لفة بس كلهم بحلقة واحدة من فوق. هرجع بعد كده ابتدي اشتغل على ال8 فراغات اللي جايين، كل فراغ منهم عمود ب2 لفة بس كامل. يبقى كده عندي 1 2، اروح للفراغ اللي جاي اشتغل عليه عمود ب2 لفة، 1. بس هنا بقى انا اشتغلت العمود لغاية اخره يا بنات، صح كده؟ ارجع تاني الف الخيط على الابرة مرتين واروح للي بعدها، ده رقم 2، اللي بعدها 3، 4 5 6 7 8. تاني بكرر العمود ب2 لفة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2 بقى 3 حلقات، ادخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا 4 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. ده لو كامل. انا حبيت اعيده تاني بس عشان تشوفوا لما بيكون العمود كامل للنهاية بيكون شكله ايه. احنا هنا عرفنا لما بيكون عندنا العمود جزء منه بنشغل فيه تناقص مثلا بيكون ازاي، او بغرزة الكلاستر، لان غرزة الكلاستر بتاخد نفس ايه التصميم او طريقة الشغل دي، ولما بنشغله كامل بيكون شكله ايه. طيب بعد ما بنشغل بالشكل ده 8 غرزة عمود ب2 لفة، هدخل في الفراغ اللي جاي واشتغل 7 عمود ب2 لفة كلهم في فراغ واحد. هلف الخيط 1 2، وهدخل بقى في الفراغ هنا اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ، ده رقم 2، تالت 1 في نفس الفراغ، 4 عفوا ندخل كويس، 4 5 6 7. 7 أعمدة ب2 لفة في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين، هو هيبتدي يتكون معايا شكل الزجزاج. طيب بعد ما اشتغلت 7 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، هبتدي اشتغل 8 عمود على 8 غرزة جايين، وشغلنا السطر ده كله بعمود ب2 لفة عشان ما حدش فيكم ايه يتلخبط. كل السطر بعمود ب2 لفة، كده 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما
اشتغلت 8 عمود باتنين لفة فرداني يعني لوحدهم. هبتدي اشتغل بقى ايه 7 عمود باتنين لفة، بس زي ما اشتغلت الاربعة الاولانيين يا بنات هشتغل السبعة مع بعض في حلقة واحدة من فوق. الف الخيط بالشكل ده مرتين، هدخل اول فراغ كده واحد، اشتغل العمود لغاية اخر حلقة اخليها معايا على الابرة، يبقى كده واحد اتنين، واخلي الحلقة اخيرة، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. معايا كده 8 حلقات. ليه 8 حلقات؟ واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة، بتوع السبع عمود اللي كانوا عندي اشتغلناهم لغاية نصهم والحلقة الأساسية. ألف الخيط وأخرج من الثمان حلقات مع بعض زي ما احنا شايفين. أبتدي بعد كده ألف واحد اتنين، وأروح أشتغل 8 غرزة عمود باتنين لفة. هكملهم بقى ايه واكمل بنفس الطريقة دي، يعني بشتغل 8 عمود وارجع اشتغل 7 عمود في فراغ واحد، وهكذا بكرر اللي احنا عملناه لغاية ما نوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وكل اللي انا عملته بعد ما سبتكم ان انا اشتغلت 8 عمود، وفي الفراغ اللي بعدهم اشتغلت 7 عمود بلفة في نفس الفراغ، رجعت اشتغلت 8 عمود بلفة. طيب هنا اتبقى لي 5 فراغ. الخمس فراغات دول هنعمل فيهم ايه؟ 4 فراغات منهم بشتغل 4 عمود باتنين لفة مع بعض في حلقة واحدة زي ما عملت بالظبط في البداية، والفراغ الاخير بشتغل فيه عمود باتنين لفة واحد ايه لوحده. يبقى كده واحد، واخلي الحلقة الاخيرة اتنين، تلاتة، أربعة. كده اشتغلنا معانا 5 حلقات على الإبرة. بنلف الخيط ونخرج منهم ايه مع بعض. ارجع الف الخيط مرتين وهخش الفراغ الاخير واشتغل عمود باتنين لفة، بس المرة دي بقى ايه كامل زي ما احنا شايفين. طيب تعالوا بقى نشوف الخطوة اللي احنا جبنا عشانها المتر مخصوص. كده غرزة الزجزاج اخدت شكلها الطبيعي زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. نظبط بس ايه الارتفاع بتاعنا. تعالوا نشوف المقاس هيفضل بقى زي ما هو ولا هيقل معانا. المقاس هنا احنا كنا قايسين 30 سنتي، اصبح 25 سنتي، يعني اقل معايا 5 سنتي. يعني حاجة صعبة جدا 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 لو انتي اشتغلتي على سلاسل البداية من غير ما يكون عندك المعلومة دي. يعني حرام، انا دايما بحب اضيفها في اي فيديو خاص بغرزة زجزاج، عشان خاطر لما تيجي تشتغلي. وفي بنات كتير بتقع في للأسف في الخطأ دوت، لان هم ما يعرفوش الخطوة دي او المعلومة دي. قال لنا 5 سنتي، معنى ان كل تكرار منهم بيقل 2.5 سنتي. يعني انت شوفي مثلا بتعملي 20 تكرار 30 تكرار، هتزودي لكل تكرار فيهم 2.5 سنتي بداية. طبعا في سلاسل البداية، يعني انا مثلا لو بعمل 170 سنتي، التكرار بتاع ال 170 سنتي دوت مثلا نقول، او مثلا نقولي بعمل 100 سنتي. 100 سنتي كل تكرار فيهم هنقول مثلا 15 سنتي، يبقى كل تكرار هتزوديه 2.5 سنتي. خلاص، شوفي بقى عدد التكرارات اللي انت هتعمليها وتضربيها في ال2.5 سنتي، هتحتاجي قد ايه بقى في النهاية خالص. هنبتدي بقى السطر ده ارتفع بسم الله واحد اتنين، وكل سطرين بشتغلهم بلون مختلف. السلسلتين بعتبرهم فوق الغرزة الأولى زي ما احنا شايفين اهي. ابتدي هلف الخيط وهدخل في الفراغ رقم 2 اشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 غرزة عمود بلف. كده واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة. بعد ما اشتغلت الخمسة هرفع شغل الشكل ده بالشكل ده،
على حسب بقى انت حابه وش الغرزه لفين. لو حباه للوش اللي احنا فيه دلوقتي بدخل من هنا، طبعا بشوف اول غرزه اشتغلتها فين، ماليش علاقه بسلسلتين، دي اول غرزه اهي، 1 2 3 4 5، واسحب الحلقه من تحتهم بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اما اذا انا وش الشغل بتاعي الناحيه التانية هدخل من الخلف، مش هدخل من الامام هنا، لا هدخل من الخلف واسحب بقى الغرزة بتاعتي يكون وشها هو للناحية التانية. خلاص يا بنات، احنا هنسحبه من الامام لان احنا تقريبا كل شغلنا هيكون على وش واحد اهو بالشكل ده، ده الشكل الطبيعي للغرزة. بعد كده هاخد سلسلة، بنقفل طبعا غرزة البوب كورن وباخد سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح في الفراغ اللي بعده اكون غرزة بوب كورن تانية مكونة من 5 عمود كده، 1 2 3، ونشوف ازاي بنشتغل العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، المرة دي بيكون معايا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منه كده، 1 2 3 4 5، معايا كده 5 حلقات، 5 اعمدة، والحلقة دي بسحبها لفوق، بعد 1 2 3 4 رقم 5، بنزل تحت حرف الفي واسحب كمان الحلقة ايه اللي انا رفعتها على الابرة، هقفل بسلسلة وباخد سلسلة مسافة. السلسلة اللي انا قفلت بيها يا بنات مش سلسلة، مش هي السلسلة المسافة، لا السلسلة المسافة حاجة واللي بقفل بيها غرزتي حاجة تانية. اسيب فراغ تحت السلسلة واروح بقى في الفراغ اللي بعده اكون غرزة بوب كورن، ومن هنا لغاية ما اخلص السطر كله باخد بوب كورن سلسلة، بوب كورن سلسلة، والسلسلة اللي باخدها فوق بسيب تحتها فراغ لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بشتغل في اخر سلسلة ارتفاع غرزة نصف عمود، هكمل لنهاية السطر بغرزة البوب كورن زي ما احنا شايفين، وارجع لكم نشتغل مع بعض اخر غرزة في السطر. رجعت لكم تاني كده، خلاص خلص السطر بتاعنا كله بغرزة البوب كورن، وبعد كل غرزة بناخد سلسلة مسافة. طيب دلوقتي المفروض ان انا في اخر سلسلة ارتفاع هبتدي ادخل اشتغل ايه، هبتدي ادخل اشتغل نصف عمود، وفي نفس الوقت هغير كمان اللون للون الجديد اللي هبتدي اشتغل بيه. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل في اخر سلسلة ارتفاع اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات. مفروض ان انا بسحب الخيط واخرج من الثلاثة مع بعض، لكن انا مش هكمل باللون ده، خلاص هبتدي اجيب لون جديد، بسيب منه 10 سنتي بحيث ان في النهاية بإبرة التنظيف بقدر ألضم الخيط وابتدي انضف. هسحب بقى ايه الخيط الجديد من تحت ال3 حلقات الموجودين عندي ايه على الإبرة، ابتدي ارتفاع 1 2 3 4، ارتفاع غرزة العمود ب2 لفة، وهلف شغلي الناحية التانية. هبتدي اشتغل بقى ايه يا بنات، هبتدي اشتغل على كل غرزة بوب كورن غرزة عمود بلفة، يعني هشتغل على ال3 غرز بوب كورن اللي في الاول دول غرزة عمود بلفة، بس ال3 هيكونوا في حلقة واحدة ايه مع بعض من فوق، والسلسلة هتجاهلها، يعني مش هشتغل فوقيها بالنسبة للجزء الاول ده. الف الخيط 1 2، وهدخل فوق غرزة البوب كورن اهو الاولى، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخير هلف الخيط على الابره مرتين، هسيب فراغ السلسله مش هشتغل فيه، واروح فوق غرزه البوب كورن رقم 2. تالت مره بسيب السلسله وبروح فوق غرزه البوب كورن نفسها، اشتغل العمود رقم 3. معايا 4 حلقات على الابره، 3 حلقات الاعمده اللي اشتغلتها لغايه نصها، والحلقه الاساسيه هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض بالشكل ده. هرجع اخد سلسله مسافه وهروح اشتغل فين، هروح اشتغل على العمود، بسيب تحت السلسلة بسيب تحتها فراغ زي ما احنا ايه شايفين، وهشتغل فوق البوب كورن نفسها غرزة عمود ب2 لفة كامل، 1 وبعده سلسلة، تحت السلسلة بلف الخيط على الابرة تحت السلسلة، بسيب السلسلة دي وادخل فوق غرزة البوب كورن نفسها واشتغل غرزة عمود بلفة ب2 لفة، عفوا شغلنا يا بنات عشان ساعات انا لساني بينطق دايما عمود بلفة لاني بشتغل بيه كتير، فاحنا شغلنا كله في الغرزة دي بيكون بالعمود ب2 لفة، ما عدا بس داخل البوب كورن هي اللي بيكون عمود بلفة واحدة. تمام يا بنات، سلسلة احنا كده اشتغلنا كام عمود بقى لوحده، 1 2، ده رقم 3. بسيب تحت السلسلة فراغ السلسلة وبروح فوق غرزة البوب كورن وبشتغل عمود ب2 لفة، هاخد سلسلة، وبعد كده هشتغل ايه يا بنات بقى، الفراغ اللي جاي بشتغل فيه، هلف الخيط على الابره مرتين، بسيب السلسله وفوق غرزه البوب كورن دي ببتدي اشتغل
5 غرزة عمود ب2 لفة، بس بعد كل غرزة عمود ب2 لفة باخد سلسلة ايه مسافة ما بين العمود والعمود، لكن ال5 كلهم هيكونوا في فراغ واحد من تحت. يبقى كده 1 وسلسلة تاني في نفس الفراغ، 2 سلسلة تاني في نفس الفراغ، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5. كده خلصنا ال5. باخد سلسلة دايما مسافة بين كل فراغ وفراغ في الخيط على الابرة مرتين. هسيب السلسلة اللي تحت فراغ مسافة وهروح اشتغل عمود ب2 لفة كامل. ده 1، وبعد كده اخد سلسلة واسيب تحتها الفراغ السلسلة واروح فوق البوب كورن نفسها واشتغل عمود 2 لفة، سلسلة، اسيب تحتها سلسلة واروح اشتغل، عفوا انا لفيت مرة واحدة، بسيب السلسلة وبروح فوق البوب كورن نفسها واشتغل عمود ب2 لفة، سلسلة. وهبتدي بقى ايه ال5 غرز بوب كورن اللي جايين. بصوا انا كده كونت ايه يا بنات؟ كونت الجزء، يعني عندي الزاوية اللي فيها 5 غرزة من فوق. لسه بقى عايزة بقى الزاوية اللي بقى بضم فيها الشغل من تحت، عايزة اجمع 5 غرز من تحت. من فوق بكون اخدت السلسلة بعد العمود الثالث، الف الخيط مرتين، بسيب السلسلة وبروح اشتغل فوق غرزة البوب كورن كده. دي كده 1، هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وبخلي الاخيرة بالاضافة طبعا للحلقة الاساسية دي ملناش علاقة بيها، بتكون موجودة معانا طبيعي. هسيب السلسلة واروح فوق البوب كورن نفسها رقم 2 اهي، خلي حلقتها الاخيرة، بسيب السلسلة واروح فوق البوب كورن نفسها رقم 3، نسيب السلسلة وبقى فوق البوب كورن نفسها رقم 4، اسيب السلسلة وفوق البوب كورن رقم 5. معانا كده 1 2 3 4 5 6، ال5 حلقات بتوع ال5 اعمدة، والحلقة الاساسية يبقوا 6. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض، اخد سلسلة مسافة، بلف الخيط مرتين، بسيب السلسلة واروح فوق البوب كورن اشتغل عمود، سلسلة، بسيب سلسلة واروح فوق البوب كورن اشتغل عمود، ده رقم 2، سلسلة، بسيب السلسلة وفوق البوب كورن بشتغل عمود، ده رقم 3، سلسلة. دلوقتي بعد كده ببتدي اشتغل 5 عمود فوق غرزة البوب كورن، بسيب السلسلة وبشتغل 5 عمود فوق غرزة البوب كورن، ما بين كل عمود وعمود سلسلة. كده 1 وسلسلة، بس كلهم في فراغ واحد، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة. لف الخيط على الابرة، بسيب سلسلة وفوق البوب كورن بشتغل عمود، كده 1 سلسلة، بسيب السلسلة تحت السلسلة واشتغل عمود فوق البوب كورن، يبقى كده 2 سلسلة، 3 سلسلة. بعد كده هبتدي اجمع 3 الغرز البوب كورن في فراغ واحد، بنسيب السلسلة طبعا واشتغل فوق غرزة البوب كورن نفسها. كده 1 واسيب الحلقة الاخيرة، بسيب السلسلة واروح للبوب كورن اشتغل 2، بسيب الحلقة الاخيرة، بسيب السلسلة وفوق البوب كورن الاخيرة بشتغل 3. الف الخيط واخرج من الحلقات كلها مرة واحدة، هلف الخيط على الابرة مرتين وابتدي اشتغل فوق الغرزة طبعا اللي كانت غرزة نصف عمود من تحت اهي، سلسلتين الارتفاع بشتغل عليها غرزة عمود ب2 لفة واحد. طبعا وش الشغل هيكون في جهة واحدة، وش البوب كورن نفسها هتلاقوها يا بنات هيكون في جهة واحدة اللي هي طبعا الجهة الخلفية. السطر ده هيكون اعادة للسطر اللي فات، سلسلتين ارتفاع وبلف شغل الناحية التانية وببتدي اشتغل فين. هشتغل في الغرزة على طول اللي هي بتجمع ال3 غرز اللي مع بعضهم غرزة بوب كورن واحدة. 1 مكونة من 5 عمود بلفة واحدة، 2 3 4 5. علشان كده قلت لكم احنا مش محتاجين نشتغل ان انا مثلا اشتغل على وش الشغل او اشتغل على ظهر الشغل، لا، لان كده كده الغرزة بتاعتنا
بتكون رايح جاي رايح جاي رايح جاي، فوش الشغل بيكون ايه بالنسبة للبوب كورن على وش واحد، فمش محتاجة ان انا ايه اغير فيها. بعد 1 2 3 4 5، وفي رقم 5 بدخل من الامام بالشكل دوت تحت حرف الفي، واسحب معايا وبالصباع الاوسط بضغط غرزتي للداخل كده بحيث ان يكون منتفخة اكتر. الف الخيط واخرج من كل الحلقات واقفلها بسلسلة واخد سلسلة مسافة. السلسلة المسافة اللي اخدتها هسيب تحتها السلسلة اللي عندي تحت هنا اهي، واروح اشتغل فوق العمود نفسه غرزة بوب كورن تاني. 1 2 3 4 5. ارفع الحلقة كده وابتدي اعد 1 2 3 4 5، ادخل تحت حرف الفي الغرزة الاولى واسحب من تحتها الحلقة واخد سلسلة اقفل بيها البوب كورن نفسها وسلسلة مسافة. سلسلة المسافة بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل فوق كل فراغ يقابلني بقى، يعني انا بسيب سلسلة بسيب فراغ واشتغل فوق فراغ التاني بوب كورن. بصوا ده كده وش الغرزة، غرزة من الغرز المميزة جدا الجميلة وشيك جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. بالنسبة طبعا لسمك الخيط اللي انا بشتغل بيه وحجم الابرة اللي بشتغل بيها، اعتقد ان المقاس دوت تكرارين بس يا بنات ينفع يكون كوفية مميزة جدا وجميلة بتشتغليها بقى بلونين بتلاتة، وعلى فكرة بلون واحد بردك بتكون حلوة عشان ما تفتكروش ان هي مش هتكون حلوة. هكمل بقى السطر بتاعي بوب كورن سلسلة بوب كورن سلسلة بوب كورن سلسلة. هنبص نلاقي ان السلسله اللي باخدها فوق بسيب تحتها السلسله اللي احنا اشتغلناها تحت، يعني بشتغل فوق الغرز بس، لكن ما بين كل غرزه بوب كورن والتانيه بشتغل سلسله مسافه بتكون تحتها السلسله اللي احنا اشتغلناها تحت بردك بسيبها. اكمل السطر كله وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وفي اخر غرزتين بوب كورن عندي هنبتدي نشتغلهم. في معلومه حابه اضيفها لكم يا بنات، دايما غرز البوب كورن بنشتغلها في الحلقه الخلفيه من الغرزه اللي بشتغلها من تحت. انا شفت ان الخطوه دي محسيتش ان هي يعني هتكون مختلفه كتير فاشتغلت تحت ايه حرف الفي كامل، لكن لو انتوا حابين تشتغلوا تحت الحلقه الخلفيه فانا بيكون عندي حرف الفي كامل في حلقه اماميه وحلقه خلفيه على الابره بالشكل ده اهو يا بنات. بصوا دي اوضح اهي، عندي حلقه اماميه وحلقه خلفيه فرونت لوب وباك لوب. لما باجي اشتغل ما بشتغلش على الحلقه الاماميه، بشتغل على الحلقه الخلفيه، وده بالنسبه للسطر اللي فيه غرز البوب كورن فقط لا غير. يعني بسيب الحلقه الاماميه وبدخل على الحلقه الخلفيه بس اكون ال5 عمود بلفه بتوعي كده. 1 2 3 4 5، واسحب الحلقة بتاعتي من اول غرزة واقفلها بسلسلة واخد سلسلة مسافة زي ما احنا شايفين كده. بيكون شغلي غرزة البوب كورن بالشكل دوت اهي. دي الطريقة اللي انا اشتغلت بيها الطبيعية، ودي الطريقة الموجودة في الباترون ان احنا بنشتغل على الحلقة الخلفية. اذا حابين تشتغلوا بالطريقة دي انا وصلت المعلومة وقلتها، اذا حابين تشتغلوا بطريقتي يبقى الطريقة دي والطريقة دي مباحة قدامكم ومتاحة زي ما احنا شايفين. انا حاسة ان مفيش فرق كبير جدا في الشغل زي ما احنا شايفين. يمكن بتكون الغرزة بس مسحوبة شوية لفوق بس هي لان هي عندي بردك بصوا اهو نفس الشكل مفيش اي اختلاف، لكن كان طبعا لازم اقول المعلومة للامانة. هلف الخيط على الابرة، طبعا انا سبت الفراغ اللي فيه سلسلة وبروح بقى فوق غرزة اللي هي سحبالي 4 اعمدة من تحت 3 اعمدة من تحت عفوا، وبشتغل غرزة بوب كورن تاني كده 1. وبردك عشان نكمل مع بعض بردك بشتغلها بسيب الامامي وبروح للخلف علشان البنات اللي لو حابين يشتغلوا بالطريقة دي. 2 3 4 5 ايهما اسهل ليكم يا بنات او افضل زي ما انتوا حابين تشتغلوا بيهم. دايما سطر غرزة البوب كورن بالنسبة للباترون بنشتغلوا على الحلقة الخلفية فقط من الغرزة، اما بالنسبة للغرز اللي هي السطور العادية بالاعمدة لا بشتغلها عادي تحت حرف الفي كامل، بقفل بيه حلقة وباخد مسافة سلسلة، لا اخر غرزة ما باخدش مسافة سلسلة بعدها. هروح بقى اشتغل على الفراغ السلسلة رقم 4 اخر فراغ عندي اهي. اعدلها بس كده ما تفكيش، دي كده عدلتها اهي. بدخل في اخر سلسلة عندي من الارتفاع واشتغل غرزة نصف عمود، الف الخيط واخرج كده معايا 3 حلقات. هجيب بقى اللون الجديد
وابتدي هسيب مسافة 10 سنتي زي ما اتفقنا، واقفل عقدة بداية، وابتدي اكرر تاني السطر الاول زي ما احنا اشتغلناه بالظبط. يعني الاربع سطور الاولى هم التكرار اللي بفضل اكرره لغاية ما بوصل للمقاس او الارتفاع او طول الشغل اللي انا حباه. ارتفع 1 2 3 4 5. ليه اشتغلت 5 مع اني بشتغل في الاول وفي الاخر عمود ب2 لفة؟ عشان خاطر بس بنكون بداية السطر، فبحس ان دايما لو اشتغلت 4 بيكون الشغل مشدود زي ما احنا شوفنا ايه تحت، فافضل ان احنا نشتغل 5 يا بنات. بحب دايما اشتغل معاكم بالطريقة، وبعد كده اوريكم الطريقة اللي انا ايه بحب اغير ليها. تمام يا بنات؟ يعني بشتغل بس في بداية السطر 5 غرزة سلسلة، وبكرر بقى السطر الاول ان انا باخد اول 4 غرز مع بعض عندي على الابرة. المرة دي هنشتغل فين بقى؟ هشتغل على الغرزة وهشتغل على السلسلة كمان اللي ورا. يعني دي كده غرزة البوب كورن اهي الحلقة بتاعتها. هاخد اول عمود ومكان السلسلة بشتغل فيه كمان 2. البوب كورن اللي بعدها 3. مكان السلسلة 4. يعني بشتغل في السطر ده على كل الفراغات اللي بتقابلني يا بنات. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات الموجودة عندي على الابرة. بعد كده هلف مرتين الخيط على الابرة، هروح لغرزة البوب كورن اشتغل اول عمود. احنا بنشتغل بقى 8 عمود على 8 فراغات جايين، عمود ب2 لفة كده 1 فوق السلسلة كمان 1 يبقى 2 فوق البوب كورن اللي بعدها 1 يبقى 3 السلسلة 4 البوب كورن 5. كل فراغ يقابلني ما بتجاهلش اي فراغ. 6 7 8. كنا بعد كده بنشتغل ايه بقى؟ بنشتغل 7 عمود ب2 لفة فوق فراغ 1 وهو هيكون فوق البوب كورن دي. يبقى كده 1 2 في نفس الفراغ 3 4 5 6 7. نرجع نكون 8 عمود. خلاص هو بقى تكراري للسطر رقم 1 هو بنفس الطريقة. وبعد كده بشتغل السطر اللي بعده بغرز البوب كورن على الحلقة الخلفية من الغرزة، او لو هتشتغلوا بطريقتي بشتغلها عادي تحت حرف الفي علشان ما تصعبوش على روحكم. لكن كان لازم طبعا اقول المعلومة ان احنا بالنسبة لباترون الغرزة بنشتغل على الحلقة الخلفية. انا بس بحب اشرح طريقة الباترونات، لكن في نفس الوقت برضك بحب اعمل جزء من التعديل اللي يسهل على البنات الشغل، او طبعا المدامات الشغل ايه بطريقة سهلة وبسيطة، وبشكل كمان او بطريقة ما تأذيش شكل الشغل في حاجة. يعني زي ما احنا شايفين اهو مفيش اي اختلاف ما بين الغرزتين اللي في الاخر وكل الغرز اللي اشتغلناها. بكرر بقى زي ما احنا شايفين من السطر رقم 1 2 3 4. ببدأ اكرر من 1 ل4 لغاية ما بوصل ايه للنهاية. ادينا كده ده سطر رقم 1. بعد كده هشتغل 2 و3 و4 1 2 3 4 1 2 3 4 لغايه ما بوصل الى النهايه. دي كانت فكره الفيديو النهارده، غرزه الزجزاج ممتزجه مع غرزه البوب كورن او الفشاره. وبعدين كمان في سطر بيكون فيه فراغات، يعني مديانا شكل جديد جدا وجميل ومميز نقدر ندخل فيها اكتر من لون. اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.